السلام. انت بغيتي دير maslap بحال هاد الشكل هذا هكا، يلا تبع معايا الفيديو. اول حاجة ضروري خصكم كدير 10 pull-up على الاقل، ما بين 10 حتى 15 pull-up تكون كديرها بحال هاد الشكل هذا، تكون كديرها نقية، كتهبط وكتطلع مزيان بحال هاد الشكل هذا. وثاني حاجة ال grip ديالك دورها مع la barre بحال هاد الشكل هذا، دورها مزيان باش ملي تبغي تطلع تحكم الطلعة ديالك. وثالث حاجة اللي ضرورية اللي هي ال balance، تشد دور ال grip على la barre بحال هاد الشكل هذا وتبقى تبالونسي بالونسي مزيان. هاد ال balance هذا غادي يعاونك باش تجيب اول muscle-up ديالك. ورابع حاجة ما غتكون تعلمتي تشد ال grip مزيان وتعلمتي ال balance، ندوزو لهاد الحركة هادي حتى هي غدير بحال هاد الشكل هذا، غتحاول تدفع دير ال balance، تبالونسي بحال هكا مزيان، قربوا رجلك وديرها بحال هاد الشكل، تدفع اللور بحال هاد الشكل هذا بحال هكا تدفع. هادي هي اللي كتعطيك transition. وخامس حاجة اللي هي غدير la barre dips، تشد يديك مزيان بحال هاد الشكل هذا وتحاول ديبي فيها مزيان، تهبط مزيان حتى لتحت بحال هاد الشكل هذا، تهبط مزيان وتطلع، هبط طلع هبط طلع هبط طلع. واخر حاجة غتجيب واحد الالاستيك بحال هاد الشكل هذا غديرو في la barre بعد ما تكون تعلمتي كاع دوك الحركات اللي قلت لك في الاول. صافي تخشي رجلك بجوج، ومن بعد غدور ال grip مزيان وتفوكسي عليها مزيان، غتبالونسي وتمشي بحال هكا، سير سير، ها هي مبروك عليك اول muscle بحال هاد الشكل هذا.